رمضان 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 يا حبيب رمضان. بسم الله، السلام عليكم، رمضان مبارك. كيفاش دوزتوا هذا النهار؟ اليوم بغيت نتقاسم معكم لي شوسون معمرين. الحشوه ان شاء الله عندنا فيها البصله، هي غادي نوضعوها هنايا. بصله كبيره محكوكه ما مشلضه بليتو، عندي هنا بصله كبيره مشلضه غنديروها تشحر. نديرو عليها ما يعادل 2 معالق كبار ديال زيت الزيتون. نديرها تشحر، ندير عليها شويه ديال الملحه. نتوما عارفين الملحه كتخليها تنزل بالزربه. نخليو البصله ديالنا تشحر، عاد نضيفو المقادير الاخرى. من بعد ما تشحر البصله ديالنا غنضيفو الصدر ديال الدجاج، نضيفو الثومه، واحد الفص محكوك مبشور، نضيفو الفلافل مشكلين، وحده فلفله كبيره حمراء، فلفله كبيره خضراء، وفلفله اورانج ولا برتقاليه ولا صفراء اللي عندكم حسب اللي موجود في الدار. من بعد ما يتشحروا هاد المقادير كاملين غنضيفوا العطريه ديالنا اللي عندي هنايا. عشق شويه ديال التحميره، شويه ديال الكمون، شويه زريعه القزبور، شويه ديال سكينجبير الزنجبيل، شويه الفلفل الاسود الابزار، شويه ديال الكركم. ونخليو الربيع حتى الاخير، القزبور ومعدنوس معلقه كبيره حتى الاخير، وعاد نضيفوهم ونضيفو فوقهم الشعريه الصينيه. من بعد ما غتوجد هي الحشوه ديالنا كتشحر، من بعد ما غادي توجد غادي نخليوها تبرد، وعاد غادي نرجعوا للعجينه ديالنا باش نطلقوها ونصايبوا لي شوسون ديالنا ان شاء الله. من بعد نضيفو عليها الصدر ديال الدجاج مقطع، نضيفو شويه ديال الابزار،
غير شويه باش نخليو النكهه ديال البصله وصدر الدجاج والفلافل هي اللي تطلع لنا في لي شوسون، ما نكثروش العطريه بزاف. حنا عندنا كلشي طبيعي وصحي، ما كنضيفو حتى شي حاجه اخرى مصنعه ولا شي حاجه اللي فيها المواد الحافظه، كلشي ديالنا الحمد لله طبيعي. الشعريه الصينيه راها عندي ديال الروز، ما عنديش الشعريه الصينيه الاخرى، عندي ديال الروز. هو الصدر ديالنا ها هو بدا كينزل، نتوما شفتوا اللون ديالو تغير. حنا غنضيفو الثوم، داك الفص ديال الثوم مبشور، من بعد نضيفو الفلافل ديالنا، حتى الوليدات ديالنا اللي ما كيعجبهمش البصله ولا الفلافل ولا ياكلوهم هكاك، في هاد لي شوسون معمرين كياكلوهم كيجيهم بنان وكيعجبوهم، كيحماقوا عليهم، غادي يستافدوا منهم وياكلوهم. نغطيوهم نخليوهم يتشحروا شويه، ومن بعد غادي نرجعوا باش نكملوا تحضير الحشوه ديالنا.
من بعد ما بردات الحشوه ديالنا، بعد ما وجدات وبردات، احنا بيضنا العجين وبدينا كنطلقوا العجينه مطلوقه مزيان. العجينه ديالنا درت فيها 4 ديال الكؤوس ديال الدقيق ممتاز، وكاس ديال الفينو، ومعلقه صغيره ديال العسل، واحد الخماره ديال الحلوى ديال 8 غرام، وشويه ديال الملحه، وعجنتها بالماء الدافئ وخليتها، درتها في فيلم اليمونطير وخليتها كتطلق تقريبا 4 ساعات حتى نص ساعه. بامكانك تعجنيها بالليل وتخليها حتى لغد الليل، ماشي مشكل، يعني قد ما تلقات وتعطلت الا كتجي كتبعك مزيان. هنا بعدو هادو هنايا نخدمو. انا غادي نوريكم ومن بعد غادي نكمل بوحدي تنسالي الحشوه اللي عندي. نتوما شوفوا معايا، دير بشويه باش الحشوه ما تخرجليش من الاطار ديال العجينه. تخلصوا من هذه ماشي مشكل. كنقادو العجينه ديالنا على خاطرنا بالشكل اللي كاين يناسبنا. كل واحد طبعا الطرق مختلفه، كل واحد كيذوقها بالطريقه اللي عجباتو. انا ديجا خدمت شي وحدين هانتوما كتشوفوا. انا غادي نكمل هكا تنسالي العجينه اللي عندي، وداك الساعه غادي ان شاء الله منين غادي يطيبوا غادي نوريهم لكم منين يوجدوا لنا الشوسون ديالنا، وغنوريكم ان شاء الله غتاكلوهم بالصحه والراحه، وانا متاكده غيعجبوكم وغتجربوهم. من بعد ما طابوا الشوسون ديالنا درناهم في الفران على درجه حراره 180، دهناهم بالبيض بالصفر ديال البيض، درنا معاه شويه ديال نسكافيه باش كتحيد الريحه ديال البيض. شوفوا لي شوسون ديالنا كيفاش جاو بنان، ما نقول لكمش على المذاق، جربوهم ان شاء الله غادي يعجبوكم، غادي تاكلوهم بالصحه والراحه ومقرمشين زوينين. هانتوما تاكلوهم بالصحه والراحه.